السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل الوردة الأفريقية بشكل سداسي بشكل جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو كمان مفرش سفرة بطريقة سهلة جدا وبسيطة. هنشوفها مع بعض دلوقتي. هستخدم مع بعض مجموعة من الألوان. أنا بحب الألوان جدا على فكرة، لكن انتوا تقدروا تحددوا الألوان اللي انتوا حابينها للمفرش بتاعكم أو الوحدة بتاعتكم. هستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نشتغل باللون البينك. أول حاجة ببتدي أكونها هي مجموعة سلاسل 4 أو 5 سلاسل. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ابتدي أكون مجموعة من السلاسل. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5. هسيب السلاسل كلها واروح لاول سلسله اشتغلتها، هدخل فيها وهلف الخيط واخرج منها ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. طرف الخيط بخليه معايا اشتغل عليه زي ما احنا شايفين بجانب الدائره اللي احنا عملناها. هبتدي اشتغل داخل الدائره 6 غرزه كلاستر، كل غرزه مكونه من 2 عمود بلفه، ولو حابينها يعني منتفخه اكتر تزودوا عدد الاعمده. علشان نشتغل غرزه الكلاستر اولا هرتفع ارتفاعها وهو بنفس ارتفاع غرزه العمود. 1 2 3. وهعتبر هنا نفسي اشتغلت اول عمود من اول غرزة كلاستر. هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف خيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2. هلف خيط واخرج منهم. كده هعتبر نفسي اشتغلت اول غرزة كلاستر زي ما احنا شايفين. طيب ما بين كل غرزة كلاستر والغرزة اللي بعدها هاخد سلسلة مسافة. اول غرزة احنا اشتغلناها طبعا كانت بشكل طبيعي، يعني مش عارفين شكل غرزة الكلاستر بنشتغلها ازاي. طيب تاني غرزة هنشوف بقى طريقة غرزة الكلاستر بشكل طبيعي بنشتغلها ازاي. لما باجي اشتغل غرزة الكلاستر بشتغل عدد الاعمدة اللي بداخلها لغاية نصها بس، وبسيب الحلقة الاخيرة بتاعتها على الابرة. يعني ايا كان العدد اللي داخل غرزة الكلاستر 2 3 4 5 ايا كان العدد، بشتغل كل عمود لغاية اخر حلقتين، بسيب الحلقة الاخيرة بتاعتي على الابرة. طيب هنا معانا حلقة على الإبرة، بلف الخيط بقوا حلقتين، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج بس من حلقتين. أنا كده اشتغلت العمود لغاية نصه، وآخر حلقة بخليها معايا على الإبرة بالإضافة للحلقة الأساسية اللي كانت موجودة معايا. طيب تاني العمود التاني أنا هخلي الحلقة دي لسه معايا. هلف الخيط مرة كمان للعمود التاني، هدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، وهخلي الحلقة الأساسية بتاعتي على الإبرة. طيب أنا كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، أرجع اتبقى حلقتين هلف الخيط وأخرج منهم. كده بكون خلصت غرزة الكلاستر بتاعتي. بعدها باخد سلسلة، بكمل بقى الغرزة رقم 3. هلف الخيط، هدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين بس وأخلي الأخيرة. تاني مرة بلف الخيط على الإبرة، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة. بقى معايا 3 حلقات، الحلقة الأساسية والحلقتين اللي احنا خرجنا ودخلنا بيهم. هلف الخيط وأخرج من الحلقتين بس، ألاقي معايا حلقتين، ألف الخيط وأخرج منهم بعدهم سلسلة. طيب بالشكل ده اشتغلت 1 2 3. هنكمل رقم 4. بلف الخيط وأخرج من حلقتين، أرجع ألف الخيط وأخرج من حلقتين، بعدها سلسلة واروح أشغل رقم 5. بعدها سلسلة واروح اشغل رقم 6. بعد ما خلصت ال6 غرز بتوعي هروح بقى لاول غرزة فيهم عند تالت سلسلة ارتفاع. هعد من هنا اهي 1 2 3 او رأس الغرزة بتاعتي، وبدخل وبعمل غرزة منزلقة بالشكل ده. بتكون معايا زي ما احنا شايفين الشكل شكل دائري مكون من 6 غرزة كلاستر. طيب السطر اللي جاي بنشتغله فين بقى يا بنات؟ بنشتغله فين؟ بشتغله فوق الفراغات، يعني بشتغله فوق السلاسل. يعني همشي بمنزلقة كمان، بس قبل بقى ما امشي بمنزلقة هبتدي اغير اللون بتاعي للون جديد.
كأني بالظبط بعمل عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بالشكل دوت. وباجي بقى هنا همشي بغرزة منزلقة لغاية السلسلة الأولى. في مكان السلسلة هنبتدي نشتغل في كل سلسلة 2 غرزة كلاستر مكونة من غرزتين أو من 2 عمود، ما بين كل غرزة كلاستر والتانية في سلسلة مسافة. طيب وما بين الاتنين اللي احنا بنشتغلهم والاتنين اللي هنشتغلهم في الفراغ اللي بعده بردك في سلسلة مسافة، يعني تقريبا بين كل غرزة كلاستر والتانية في سلسلة مسافة. بس ناخد بالنا من في فراغ بشتغل فيه مرتين، وبعد كده السلسلة اللي باخدها بعديهم ما بشتغلش تحتيها حاجة. ده 1 2 3، وهعتبره اول عمود واكمل العمود رقم 2 واخد سلسلة تاني في نفس الفراغ، هشغل غرزة كلاستر تاني 1 لغاية نصها، 2 لغاية نصها، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. بس قبل انا اشوف احنا اخدنا سلسلة ولا لا. اخدنا السلسلة. لازم نتابع العدد بتاعنا مظبوط يا بنات، يعني بعد غرزة الكلاستر الاولى باخد سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هدخل واشتغل غرزة الكلاستر التانية 1 2، واشتغل بقية الغرزة بتاعتي، اخرج من حلقتين وبرجع، وبعد كده ارجع اخرج من حلقتين. اشتغلت الفراغ الاول فيه غرزتين كلاستر ما بينهم سلسلة، هاخد سلسلة بعدهم كمان واروح فين؟ هروح بقى للفراغ اللي بعده، الفراغ اللي بعده اللي هو عند السلسلة، يعني بسيب غرزة الكلاستر لاني اخدت سلسلة فوقيها، واروح بقى للفراغ اللي فوق السلسلة اللي بعدهم واشتغل غرزتين كلاستر كده 1 2 عمود، بشتغل الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وكده دي اول غرزة كلاستر. هاخد سلسلة بعدها، ارجع تاني في نفس الفراغ 1 واخلي الحلقة 2 واخلي الحلقة، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اخد سلسلة، بسيب غرزة الكلاستر اللي تحت اهي زي ما احنا شايفين، وبدخل في مكان الفراغ اللي فوق السلسلة واشتغل غرزة كلاستر 1 2، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، اخد سلسلة وفي نفس الفراغ كمان غرزة كلاستر 1 2، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلة. وهكذا بقى السطر بتاعي كله باخد سلسلة فوق غرزة الكلاستر، وفي الفراغ اللي فيه سلسلة بشتغل فيه غرزتين كلاستر ما بين كل غرزة وغرزة في سلسلة مسافة. اكمل السطر بتاعي وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت اخر غرزة. فوق اول غرزة اشتغلناها بقفل بغرزة منزلقة، وهبتدي اغير اللون للون تاني. بنقفل عقدة بداية وبنسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندنا على الإبرة. هبتدي امشي للفراغ، انا عندي هنا اول غرزتين كلاستر، همشي للفراغ اللي هو في السلسلة اللي ما بينهم بغرزة منزلقة، وفي الفراغ ده هبتدي اشتغل فوق كل فراغ يقابلني من الزوايا، يعني الفراغات اللي فوق الزاوية بس هشتغل فوق كل فراغ فيه زاوية، هشتغل 7 غرزة عمود بلفة. اولهم هيكونوا 3 سلاسل 1 2 3، واشتغل بعد منه كمان 6 غرزة عمود في نفس الفراغ 1، وهيكون رقم 2 بالنسبة لي، وهنا العمود بيكون كامل كده رقم 3 4. طيب العمود بلفة بيكون زي مراجعة كده سريعة، احنا كده معانا 4. رقم 5 هنشتغله، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم، كده عندي 6 7 كده 1 2 3 4 5 6، عفوا رقم 7 اللي جاي. طيب بعد ما اشتغلت 7 غرزة عمود بلفة بما فيهم 3 سلاسل ارتفاع،
هلاقي السلسلة اللي كانت بعد ايه غرزتين الكلاستر اللي مع بعض، هنزل فيها وهعمل غرزة حشو، يعني هلف الخيط واخرج من تحتها، اتبقى معايا كده حلقتين على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده عملت 7 غرزة عمود، وفي الفراغ اللي بعده عملت غرزة حشو. طيب هنروح للفراغ بقى اللي بين غرزتين الكلاستر التانيين، هلف الخيط على الابرة وهدخل بداخلهم وهعمل كمان 7 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7. بعد السبعة هنروح للفراغ اللي بعد غرزتين الكلاستر السلسلة اللي بعدهم، بدخل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو، وبرجع اكرر بقى على مسافة السطر بتاعي كله ما بين كل غرزتين كلاستر فوق السلسلة بعمل 7 عمود، وبعدهم في الفراغ اللي بعدهم على طول بعمل غرزة حشو، يعني 7 عمود حشو 7 عمود حشو 7 عمود حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي اخر 7 غرزة عمود بلفة بعد منهم اروح اشتغل غرزة حشو، هبتدي اغير اللون بتاعي. هدخل اشغل الف الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، الف الخيط واخرج منهم، وفي ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب في المكان اللي احنا فيه دوت هبتدي اجيب اللون الجديد واقفل عقدة بداية، وهسحب الحلقة الجديدة من الحلقة اللي موجودة عندي على الابرة. هرتفع سلسلة واحدة بس، ارتفاع غرزة الحشو. شايفين بقى انا عندي الغرز السبعة بتاعتي اهي، مش هشتغل فوق الغرز السبعة خالص. شايفين بقى كل فراغ ما بين كل غرزة وغرزة، يعني الفراغ الكبير ده اهو 1 2 3 4 5 6، هنلاقيهم 6 فراغات. ليه؟ لان هما مش بشتغل فوق العمود، بشتغل في الفراغ نفسه. هدخل داخل اول فراغ عندي اهو بعد ما ارتفعت سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، والسطر بتاعي كله بيكون بغرزة الحشو. داخل الفراغ بشتغل غرزة حشو. الفراغ اللي بعده كمان غرزة حشو، ما باخدش اي مسافات كده 2. الفراغ اللي بعده ما بين العمود والعمود بدخل 3 غرزة حشو، وهكذا في كل فراغ غرزة حشو كده 1 2 3 4 5 6. طيب يا بنات كده اشتغلنا 6 غرز حشو فوق 6 فراغات موجودين عندي عند ال7 غرزة عمود بلفة من تحت. هنا هيقابلني المكان، انا عندي هنا بقى ايه غرزة حشو قبلها فراغ وبعدها فراغ ماليش علاقة بيهم خالص، وهي نفسها بردك ماليش علاقة بيها. مش هدخل اشتغل فوقيها، لا هنزل. شايفين الفراغ اللي انا اشتغلت فيه غرزة الحشو نفسها اهو المكان ده، هنزل تحت كده، ادخل اسحب الخيط من الخلف واطلع واشد الخيط بتاعي شوية كده، لان انا بشتغل غرزة حشو ساقطة، فمحتاجة ان هي تكون طويلة معايا لنفس المكان اللي انا واقفة عنده. معايا حلقتين هلف خيط واخرج منهم بحيث تديني الشكل اللي احنا شايفينه ده زي ما احنا ايه شايفين، بس انا عايزاها تكون فوق الغرزة نفسها علشان اخفي خالص اللون الازرق. بنزل بالشكل ده اهو واسحب واشتغل غرزتي، بتديني الشكل الجميل دوت الممتد، لان هي بتكون شكلها حلو جدا وجميلة بالخطوط دي، بتكون اسمها غرزة حشو ساقطة. طيب هروح بردك تاني من نفس المكان اللي انا فيه، هدور بقى ايه على اول فراغ بعد العمود الاول اهو الفراغ اللي ما بين العمود والعمود، بنزل واشتغل حشو كده 1، والفراغ اللي بعده 2 3 4 5 اخر فراغ رقم 6. طيب اشتغلنا كده ال6 فراغات، هلاقي غرزة الحشو بتاعتي ماليش علاقة بالفراغات اللي قبلها واللي بعدها ولا هي نفسها، بنزل تحتها في نفس المكان اللي اشتغلتها هي نفسها فيه واشغل غرزة حشو ايه ساقط، وارجع اكرر على مسافة السطر بتاعي بنفس الطريقة. الشغل بتاعي هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الشكل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، واخر غرزة عندي في السطر كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6. فوق الغرزة اللي هي الحشو اللي تحت هنشغل غرزة ساقطة، وفي نهاية السطر بتاعي باجي عند اول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هشتغله بنفس اللون، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو بردك،
هشوف بقى انا عندي هنا ايه كام غرزة. هنشتغل بردك فوق الفراغات اللي فوق الغرز، يعني بردك مش هشتغل ايه، مش هشتغل في حرف الفي، لا هشتغل في الفراغات اللي ما بين الغرزة والغرزة. طيب انا نمشي بس بمنزلقة، انا هنا واقفة في المكان ده، ده الفراغ اللي ما بين الغرزة دي والغرزة دي، هشتغل فيه غرزة كده واحد. طيب انا مش هشتغل فوق حرف الفي، انا هدخل داخل الفراغ نفسه واشتغل اتنين. عاوزة اجي للغرزة اللي في المنتصف، شايفين بقى انا عندي واحد اتنين تلاتة، ومن هنا واحد اتنين تلاتة. الغرزة اللي في المنتصف دي لما هوصل للغرزة الحشو اللي فوقيها هشتغل فيها مرتين، يعني هشتغل فوق كل فراغ يقابلني مرة، وفوق غرزة الحشو اللي في المنتصف اللي فوق العمود اللي في المنتصف اللي باللون الازرق دوت هشتغل مرتين، يعني واحد حشو تاني في نفس الفراغ اتنين حشو. هرجع اشتغل غرزة حشو واحدة فوق كل فراغ يقابلني اهو بالشكل ده، لغاية ما بوصل لغرزة الحشو اللي هي فوق العمود رقم 4، يعني دي واحد اتنين تلاتة 4 اهي. اشتغل لغاية ما اوصل للفراغ اللي فوق العمود اللي في المنتصف، اشتغل فوقيه مرتين واحد اتنين، وهكذا بقى السطر بتاعي كله. فوق كل فراغ بيقابلني ما بين كل غرزتين حشو بشتغل غرزة حشو واحدة، لكن في الفراغ اللي هو فوق العمود اللي في المنتصف بشتغل مرتين، يعني بشتغل غرزتين حشو. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، خلص السطر معايا ما عدا اخر غرزة هندخل نشتغلها مع بعض. معايا على الابرة حلقة، بدخل الف الخيط واخرج كده، معايا حلقتين. هسيب اللون الاصفر وابتدي اسحب اللون الجديد، بسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. بكده بكون خلصت اخر غرزة حشو موجودة معايا، سحبت الحلقتين الاخرانيين باللون الجديد، وايه هنختم خلاص السطر بتاعنا، واضفت كمان اللون الجديد. هقفل بمنزلقة فوق اول غرزة هتقابلني. طيب هنمشي بمنزلقة فوق الغرزة اللي جاية، لان المكان ده المفروض ان انا فين، في فوق الغرزة ايه اللي هي عند غرزة الحشو الساقطة. هرتفع واحد اتنين تلاتة، وهعتبرها عمود بلفة فوق الفراغ اللي انا واقفة عنده. هشتغل بعدها كمان في الفراغ اللي بعده عمود، والفراغ اللي بعده عمود، يبقى كده معايا 3 عمود بلفة. هبص الاقي غرزتين الحشو اللي كنا بنشتغلهم تحت، هشتغل فوق كل في المكان اللي هو في المنتصف ده عندهم عمود بلفة، سلسلة او سلسلتين على حسب ما انتوا حابين، نخليها سلسلتين، وتاني في نفس الفراغ عمود بالشكل دوت. يبقى انا اشتغلت فوق الزاوية دي كده عمود سلسلتين عمود، او عمود سلسلة عمود زي ما انتوا حابين. هشتغل بقى واحد عمود فوق الفراغ اللي جاي، والفراغ اللي بعده كمان واحد عمود، والفراغ اللي بعده كمان واحد عمود، يبقى كده 3. بعد ما اشتغلت 3 هلاقي نفسه فوق الفراغ اللي عند الغرزة الساقطة هاخد فوقيه سلسلة واحدة بس، وهسيبها وهروح للي بعدها واشتغل واحد عمود، واللي بعدها واحد عمود كده 2، واللي بعدها واحد عمود كده 3. هبص الاقي نفسي وصلت الغرزتين الحشو اللي كنت شغلاهم الاتنين في مكان واحد. بدخل فوق واحدة منهم في المنتصف اهو، بشتغل واحد عمود سلسلتين واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ واحد عمود. كده الشكل السداسي بتاعي زي ما احنا شايفين للوردة الافريقية بدأ يظهر. هبص الاقي نفسي فين هنا، هكمل عمود، واللي بعده عمود يبقى 2، واللي بعده عمود يبقى 3. طيب فوق الغرزة الساقطة باخد سلسلة وبسيبها ما بشتغلهاش، بسيب دي وبروح للي بعدها بقى اشتغل 3 عمود فوق 3 فراغات كده، 1 2 3. فوق غرزة الحشو اللي في المنتصف دي اللي ما بين كل 2 بشتغل عمود سلسلتين عمود، 1 1 2 عمود في نفس الفراغ بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا كده بيتكون معايا بقى شكل سداسي، بس باخر سطر بنشتغله ده مع بعض بتكوين غرزة العمود بلفة، وبعد كده طريقة التشبيك بنشبك بطريقة غرزة المنزلقة او غرزة الحشو، او بالخيط والابرة بنعمل طبعا الوحدات بتاعتنا بكل الالوان اللي احنا حابينها. بكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نشوف الوحدة بتاعتنا في النهاية شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما خلصت ال3 عمود، باخد سلسلة وبروح فوق اول
العمود بتاعي في تالت سلسلة ارتفاع موجود عنده، وبقفل بغرزة منزلقة. بعد كده بسحب الخيط وببتدي اقص واعمل التنظيف بتاعي زي ما احنا عارفين. بالشكل ده بيتكون الشكل السداسي معايا بغرزة الوردة الأفريقية. أتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. وكمان طرق التشبيك عندنا غرزة المنزلقة أو غرزة الحشو، لو تحبوا تشبكوا بيها موجود ليهم 3 فيديوهات على القناة. أتمنى إنهم ينولوا إعجابكم. أتمنى طبعا إن الوحدة بتاعتي النهاردة تنول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.